سنة جديدة. عم استقبلها ب10 ليك ليه؟ كل عام بخير. الله يسترنا من الخطوط يا شباب، بديني ما قاعد. شباب والله ما انا قاعد. والله ما انا قاعدي ولا قاعدي. شباب خططها. بسم الله. نص ساعة. 12. ممنوع يا شباب. يلا يلا خلصوا. الله يسلم ايدي اللي عاملين. يلا بلشوا يا بلشوا. اكثر من هيك ما ننبهدل. هيك ميت الاجل احنا عايشين. يلا معقول نتبهدل اكثر من هيك؟ بلكي بيصير معك اصابه بيصرحوك. والله واحد يوصل يجيب لنا الخواز. بطاطا مقلية على الحطب، على التنكه وتنكه. يا عمورة. انت تطلع محافظ يا كاتب. هي بدها عيسى. طبعا ذخيرة. ليك الميراث وليك الميراث. خد خد.